Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and welcome back to another Quran reading practice exercise. In today's video, we will be continuing with Surah Baqarah, page 20 of the Holy Qur'an. So let us begin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Alhamdulillah, and well done on completing Surah Baqarah, page 20 of the Holy Quran. If you liked this video or found it helpful, please give it a thumbs up and share it with others so that they may benefit as well, inshaa-Allah. I look forward to having you with me in the next video. Love and salams.